عرفتك من قمت تتردد ومحتار بالراي تقوله وضحكتك صفرة. يا سلام. من كلمة شلونك صارت الله وياك. الله الله. والصفنة الطويلة تبدلت حسرة. سألتك على الصور على الناس والبوسات، خليهن قلت وياك للذكرى. معناها انتهت والراح خلي يروح، معناها انتهينا وفضت العشرة. الله. أعرفك ما ترد بس ما طبقت الباب. مثل ميت عزيزة يعود ينتظر. سهل من تبتعد بس صعب تلقى انسان شايل طيبتي ويهواك على الفطرة. الله الله. باكر من ترد ما تلقى شيء موجود، تلقى الورد ذابل والارض صحراء. تلقاني مدينة مسددة البيبان بيها القمر ميت والشمس حمراء. الله الله. وتمسح ذكرياتك شجرة الصفصاف، خافا من ترد تشتاق للشجرة. الله. فضت بس بقى السولة بحلق سكران، خلصت واعتبرها من العمر سفرة. الله. قصتنا انتهت كفرة بضريح إمام وياه المستعد. قصتنا انتهت كفرة بضريح إمام وياه المستعد يتحمل الكفرة. الله. وياه المستعد.